بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على ولي الله وحبيبه. السلام على خليل الله ونجيبه. السلام على صفي الله وابن صفيه. السلام على الحسين المظلوم الشهيد. السلام على أسير الكربات وقتيل العبرات. اللهم إني أشهد أنه وليك وابن وليك وصفيك وابن صفيك الفائز بكرامتك أكرمته بالشهادة وخبرته بالسعادة واجتبيته بطيب الولادة وجعلته سيدا من السادة قائدا من القادة وذائدا من الذادة وأعطيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء فأعذر في الدعاء ومنح الناس وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وخيرت الضلالة وقد توازر عليهم من غرته الدنيا وباع له بالأرذل الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكاس وتغترس وتردى في هواه وأسختك وأسخت نبيك وأتى من عبادك أهل الشقاق والنفاق وحملة الأوزار المستوجبين النار فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى صفك في طاعتك دمه واستبيح حريمه
لديت حميدا ومتفقيدا مظلوما شهيدا وأشهد أن الله منجز ما بعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين فلعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك المدلهمات من ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين فمأجل المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد أني بكم مؤمن وبإيامكم موقن بشرائع ديني وخواطيم وملي وقلبي لقلبكم سن وأمري لأمركم متبن ونصرتي لكم معدة حتى يأذن الله لكم فمعكم لا مع عدوكم صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وأجسادكم وشاهدكم وغائبكم وذاكركم